أقول دامي عراقي ما أوطي هامه غصبا على جندلفة وإعلامه من حق يفخر بالعراق وشعبه دام الجهل مبطي كسرنا صنامه لو كان خيال العروب عراقي ترقى سنام المجد دون الجامة يالله جمع شملنا تحت اسمك من أسباب فرقتنا تطيح قسامة آمين وترى القضية أكبر من الواقع لازم طوائفنا تشد حزامة تخطيط شامل لاجتياح المشرق ولابد نوقف بالوعي قدامه نقطة تحولنا أمام العالم وخلى العروبة ترفع بنا قامة الله الله سني وشيعي رافعين الراية الله أكبر والوعد قدامه لا للتنافر لا للتنافر ديننا إسلامي نعم إيه للتوحد ما نبيها خصامة نعم عقد مضى والنصف راحت منا انهانت الأمة وفينا لامة أي والله وخمسة عقود الفايتة تذكرنا كل عراقي رابط بحزامه جيوش تلفي للعراق وترجع على المواقع اسمها وحطامه شفت التفرق ويش سوى فينا والحمد لله ما تطيح أعلامه إن شاء الله ليت العروبة قلبها متوحد كان العروبة فوق كل أعجامه ليت العروبة قلبها متوحد أي والله كان العروبة فوق كل أعجامه تذكار بالتاريخ جابه بحري ترجمت به ما كان صعب فهامه الله جميل جميل صح الله لسان أحسن.